الدارمي وحتى التفعيل مستفعل مفعول مستفعلات، واعتقد هو على وزن هو بسيط أي بسيط مستفعل فاعل. أي الدارمي هو غزل البنات أو شعر البنات. لماذا؟ المرأة أيضا نرجع لاضطهادها في المجتمع العراقي وتحديدا الجنوبي. عم ابو رياض على كيف المرأة والله احنا المضطهدين. يعني المرأة خلينا من باب لا زالت لحد هذا اليوم في بعض البيوتات تعامل كأنها هي الكنة وأكو عجوز تدير شؤون البيت. فيقال إنه سمي بالدارمي لأن هذه الشنة أو الكنة تدور خارج البيت وتطلع الدردم، فمأخوذ من كلمة دردمة. والرأي آخر أعتقد وهو الأصح يقول إن أول من نطقت به وقالته امرأة من بني دارم من تميم في العمارة. هاي أقرب تقريبا، أقرب هاي للصحة، من بني دارم من تميم في ميسان. أما الدارمي كلون دخل في جميع بستات الغناء العراقي، حتى سويحلي تقدمين العجز على الصدر يصير سويحلي. بوجنا غريد وياك للناصرية، لكن من يريد يغني حسين نعمة للناصري عتابة وسويحلي يصير سويحلي يصير جميل. كثير من المرأة العراقية الجنوبية أو في وسط العراق وجنوب العراق عبرت عن فلسفتها الفطرية بالدارمي. هذه امرأة تروح تصير ناقولة مالت شلب أو حنطة عند موحانا الخير الله، أبوها يريد يزوجها الواحد بالقسر وهي تحب واحد، فتريد توصل رسالة بهذه الفلسفة الفطرية. قالت تردش عند موحان شيخ الولاية، الرجل قوة يصير يوم اشتهاية. ما كان من موحان إلا يدز على أبوها، يعرف عقوبة موحان. موحان متنفذ على المستويين الشعبي والرسمي، عضو برلمان العراق أكثر من 7 دورات، ورئيس عموم الشويلات في العراق، فمتنفذ صاحب الخيزرانة. أعطاها لمن تحب. امرأة تعلقت بابن عمها، ابن عمها تريد تزوجه. اكو واحد يبدو هي مسحة جمالية زائدا أخلاق عالية، الكل يتمنى أن تكون له هذه المرأة زوجة. فواحد راح وش عليها لأخوانها، قالها ترى أخذكم تقعد وياه وتقوم وياه وبالنهر الفلاني وبالمكان الفلاني. هي كذي ما لها برص، قلتها أنها ما لها صحة. فاخوانها اخذوها حطوها ببلم اربعتهم، اخوها الكبير واخوانه، واخذوها الى منطقه يسمونها عندنا بالهور القاهن. والقاهن كلمه سومريه تعني اعمق نقطه مياه في الهور، ولذلك الجاموس يروح دائما الصبح من يهدونه يقصد القاهن حتى يغط ظهره. فالقاهن كلمه سومريه. اخذها للقاهن، قال اخوها الكبير جاك الموت يا تارك الصلاه وسيره الخنجر، جاك الموت. قالت له ما همتش بالموت روح من جاهه، همت بطيب الذات شي ظل وراها. قال طيب ذات شنو؟ قالت له ابن عمي احبه ويحبني لليوم ما مسلم علي. رجع ورا 3 ايام زوجها وقتل الواشي. بهذه الفلسفه. انا فد يوم امشي بسوق خرج هنا بالناصريه، شفت انا من دائما اتأبط هاي جنتي اروح للاعلام اداوم كذا. فامراه اجت عجوزه 2 عجايز، وحده تبوس الثانيه حتى تطلع مطقه بالبوسه بقوه حراره. قالت لها خي هلا ما نشوفكم. قالت لها ما وجد الماعون بي لبن يوماي، ما وجد الماعون بي لبن يوماي. صار الجريب بعيد، قال شوفي يا هواي. الله. رجعت انا توسلت بيها حتى خافت من عندي، طلعت فتحت الجنطه وطلعت وسجلت هذا الدارمي. ما تنسمع رحاي بس سيدي الدير اطحن باجي الروح مو شطحن شعير. ذيك اللي طبعا هذا هم رجعنا على حب النساء. وانا قلت في الفيحاء في اذاعه مع علي الشيال بالعيد، قلت يا جماعه تحذروا، ترى اذا واحد بنته لو اخته تحب لها واحد وما يعطيها تصير قضيه بعدين، لأنه ما القلب إلا للحبيب الأولي. والقلوب للقلوب أقفال، وإذا راهم عليها المفتاح هاي يصير كارثة. من جاءكم خاطبا فترضون دينه وخلقه فزوجوه. هذا مو حديث ماجد السفاح ولا حديث حسين نعمة ولا خضر خميس ولا عمر السراي، حديث الرسول الأعظم اللي أنقذ هاي الأمة من الضلال إلى الهدى. من جاءكم خاطبا وترضون دينه وخلقه فزوجوه. ليش من يجيك فلان يخطبها؟ شنو الحب ممنوع؟ كانت مو حبيت وتزوجت؟ المشكلة إنه أبوها حاب أمها ومتزوجها، وإذا بنتها تحب ما يقبل. يا ترى هاي قضيه تصير. فموضوع هذا شيء جميل يعني بالعيد فعلا. نعم. يعني نعم. هي نصيحه للعائله. نعم. فعلا يعني يجب ان يصل اليهم نعم. هذا الفكر، يعني اعطاء حريه الحب نعم. للجميع. فهاي طبعا إلى مجتمع سليم. طبعا تزوجت، هاي ومن تزوجت تصير مشكله. بيجي تقول حبله وازكاروك وارضع لي بتوم، كل هذا ورجه هواي يمرني فد يوم. الله. بيجي تقول حبله وازكاروك 7 اللي يلعبون، يعني عندها 9. الولف ما ينعاف عد اللي يفهمون. هاي قضية خطيرة طبعا. طيب استاذ ماجد، فالمهم هذا وعدها صاحبها القديم، زوجها راح طارش ووعدها. فالإشارة بيناتهم أنها هي تطحن بالليل على الراحة. بالمناسبة هناك أدوات ينتظرن المرأة ليلا تتسامر معهن عضليا، وهي الرحة والمجرشة والجاون حتى الصباح.
وكثير من النساء ينامن بطينهن الا الصبح وبهاي عيني عندما كنا نزرع الشلب، لانه تطلع من الشلب ما تلحق تغسل، وفوقها قسر وقوه، وتنبسط بالليل مرتين ثلاثه من قبل العمه او الزوج. نعم قسر وقوه ظلم. المهم فراح هذا طرق الصريفه من برا، عمتها نايمه يمها العجوز. زين تريد تقول له عمتي نايمه يمي، شو تقول له؟ باوع الفلسفه، رجعنا للدار مو فلسفته. قالت له نومتها نوم الذيب، روح الهلك روح، مسقمه بولاذ قطوه من احد نوح. الله الله الله. زين هسه قضيه نوم الذيب شنو؟ لان الذيب احد اسمائه اليقظان، يقول لك تكعي ينام باحدى مقلتيه ويتقي باخرى العادي فهو يقظان نائم. فعلا ايه فعلا. تقول له ترى هاي خطره. رجع هو افتهم بهذه الفلسفه الفطريه بالدارمي، رجع ذيك شو تقول لصاحبها؟ تلاقت هي وياه وهم مانعينهم، حرموهم، هي تزوجت وهو تزوج. ها اخويا تزوجتي؟ قالت له والله تزوجت. انت؟ قال هم تزوجت. ايش قالت له؟ لو جبت بتيه هواي لابنك اطيها، شايبها حتى تصير واطرش عليها. الله حتى انت تصير عمها ابو زوجها وانا اروح طارشه واشوفك. الله. قضيه خطيره والله. هذا الدارمي لو يهيأ لي ان اكتب عنه مثل ما كتبت. يعني نتمنى منك ان تكتب، لا وانت امام مسؤوليه. نعم. استاذ ماجد، يعني نعم. مسؤوليه ان تكتب كل هذه الاشياء. انا فقط يعني فد شيء بداخلي مثلا استاذ خضر في الالوان الفصيحه ايضا ثمه اشياء يعني متخصصه. يعني اليوم استاذ ماجد يتحدث عن الدارمي وهو فعلا تحسه حديث نساء، دائما ارتبط بهموم النساء. الفصيح كيف تقيم هذا الامر؟ انا اذا اسمح لي نعم. اخذ من وقت الاستاذ. لا لك. نعم. يوم من الايام انا شهادة والدتي، ولا استحي ولا بي شيء معيب، انه تقلب الثوب من تروح تخبز، فيبدو بس هو. العام رحت للديوانيه لاحد اصدقائي ابو فواز العابدي، فنحكي دارمي انا وياه وسيد علي الميالي ابن عم حسين نعمه، استاذ حسين نعمه. فقال لي سواها وقت وياي مثل مطرق ثوب، لو نوت تخبز بيه تلبسه مقلوب. الله. والله عاد لي الى ذاكرتي ذاك الموقف. وانا اترك الحديث للاستاذ. شكرا لك. يعني في الحديث عن الاشكال الفصيح، يعني ثمة اشكال شعريه ارتبطت بهذا. نعم. منها ايه غزل البنات وشعر فعلا، مثل ما عندنا الغزل العذري، يعني شاعر فطحل من شعراء الدارمي، فلا يعني انه اقتصر على المراه، لكن كان المنطلق امراه. اي ولكن تحس انه اغلب موضوعاته نعم تحاكي هموم المراه تعالج هموم المراه عادة. نعم. يعني نعم. حتى ان المراه صلحت لولدها عندما قال الدارمي اهل الشاميه والمشخاب يسمون السفينه الصغيره المشحوف يسمونها سايه. فقال الولد قال متكلفه ساي الصيد ما تاخذ وياي، بس انا والدافوع والثالث هواي. امه تطحن سمعته قالت له الدافوع علما ماخذه وياك اذا انت وهواك. قول متكلفه ساي الصيد ما تاخذ وياي، ما لازم الدافوع بس انا وهواي. الله الله. اي فعلا. استاذ خضر، يعني في الحديث عن الشعر